السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. معكم هشام بوزياني في حلقة جديدة من بودكاست خواطر ومعرفة. اليوم غنهضروا على واحد من أصعب المواضيع اللي كتقيس المجتمع ديالنا، وهو موضوع اللي مهم بزاف كتطرقوا ليه الناس بزاف، هو الطلاق. علاش هذا الرابط المقدس كينتهي بزاف ديال الحالات؟ واش كاينين علامات نقدروا نفهموا قبل ما يفوت الفوت؟ بزاف ديال الناس كيصحاب ليهم باللي الطلاق يجي بين ليلة وضحاها، ولكن الحقيقة هي أنه نتيجة تراكمات. أول سبب وهو ضعف التواصل. ملي كيغيب الحوار وكيحل محله الصمت والغوات، وتم كيبدا الشرح الأول. الزواج ماشي غير دير الدار والدراري، هو القدرة على الاستماع وفهم المشاعر الطرف الآخر. ثانيا، ضغوطات المادية والاجتماعية. الواقع كيقصح، وملي كيتزاد التوتر المادي مع التدخلات العائلة كيبدا الصبر كيتقاضى وكل شيء كيتغير، وهنا فين كنحتاجوا العلاقات المرونة والتفاهم باش السفينة ما تغرقش. هنا خص العائلة وخص الزوج والزوجة كذلك ينظروا للمشكل، ويقدر يتعالج، يقدر يتعوض، يقدر بزاف د الحوايج راكم فيه. وخصنا نعرفوا بعدا اول حاجه راس الخيط، اللي هو كيكون نذكروا بحال مثال الزوج ملي ما كيكونش خدام يوقعوا المشاكل، الزوج ملي كيكون مغلوب على امره يوقعوا المشاكل، وكتدخل العائله او لا في شي حاجه ما بين الازواج.